السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة اللي من خلالها غادي نحاول أننا نطرقوا مجموعة من المواضيع الخاصة بالمهاجرين في الدول الأوروبية وخاصة هنا بفرنسا. الغالبية منا أنه لاحظوا مؤخرا هذه أشهر أو في السنين الأخيرة وجود مجموعة من الشباب القاصرين اللي تيقوموا بواحد الأعمال ديال البلبلة وديال الشوشرة في الديار الأوروبية وبالخصوص في فرنسا. بالرغم من أن فرنسا حاولت أن تلقى لهم شي حل مع تطبيق القوانين الجاري بها العمل هنايا، ديرهم في الفوايي، تحاول تلقى لهم دي فورماسيون ايتترا. هادشي كله كان فاشل، ومن الشيء اللي اضطر فرنسا أنها تضغط على المغرب من أجل باش يقوم بترحيل هاد المواطنين بصفة عامة، المواطنين كاع اللي ما عندهمش الأوراق واللي كاينين في وضعية غير قانونية أنه يتم الترحيل ديالهم إلى المغرب. في المقابل فرنسا بدأت تتصعب المنح ديال التأشيرات ولا ديال الفيزات. فمثلا شي واحد طالب أنه يلتحق بالزوج ديالو الفرنسي، شيء اللي كان معروف أنه كانت واحد مدة محددة، الآن ولا تيتم الرفض ديالو، رفض قطعي. ما نهضروش على الفيزات من أجل السياحة ولا من أجل زيارة الأقارب الأبناء إلى آخره، فتيتم الرفض ديالهم رفض بات وقطعي. اذا بحال وقع واحد الشونطاج، الا بغيتوا نسهلوا لكم هاد المنح ديال التاشيرات خصكم بطبيعه الحال المغرب خصو يجيب هذوك المواطنين ديالو اللي كاينين بصفه غير قانونيه فوق التراب الاوروبي بصفه عامه ولا في فوق التراب الفرنسي بصفه خاصه. اذا فتم هذا الوزير ديال العدل مشى للمغرب وحاول انه يتفاوض مع السلطات المغربيه في هذا المنحى هذا. الآن غادي نطرقوا لموضوع آخر اللي هما الناس العالقين بالمغرب، الناس اللي كانوا مقيمين بفرنسا ومع هذه الجائحة مع هذه الظروف اللي كل شيء تعرفها بقاو عالقين في المغرب، وبالأخص الناس اللي قربت الأوراق ديالهم ولا الإقامة أوراق الإقامة ديالهم قربت تسالي. إذن الله يحسن العوان، هي ظروف جد قاسية بحيث أن البال غادي يبقى مشطون إلى آخره. بلا ما تخلعوا الناس اللي في هذه الحالة هذه عليهم فقط أنهم يمشيوا للقنصلية الفرنسية بالمغرب، حيث أن هناك واحد الكيشي اللي تيقوم بتوفير هذه الوثائق، تيتر دو سيجور اللي وصل للنهاية ديالو ولا شي واحد الله يستر فقد بطاقة الإقامة ديالو إلى آخره، فقط انه يمشي للقنصليه وهذاك واحد الكيشي تيتم تيحاول انه ياخذ المعلومات من عند هاد الناس وتيتصل بالبريفكتور هنايا في فرنسا، تيقوم بواحد التحريات من اجل اعطاء فيزا ولا ريسيبيسي باش يقوم من اجل تعويض هذاك التيتر دو سيجور. ودوك الناس يمكن لهم يقوموا يرجعوا للديار الفرنسيه من غادي يكونوا لي فول كاينين. اذا بلا ما تخلعوا العمليه راهي سهله، تاخذ واحد اسبوع او اسبوعين فقط عليكم انكم تمشيوا للقنصليه الفرنسيه بالمغرب وبلا ما تتصلوا بحتى حد هنايا في فرنسا لا بريفكتور لا والو، حيت ما يمكنش يعطيوكم حل. القنصليه هي اللي مخول لها انها تلقى لكم حل مادام كنتم كاينين في المغرب، وتنتظروا تجيبوا دوك الوثائق اللي غيطلبوا منكم وتنتظروا واحد اسبوعين من الوقت اللي غادي يديروا التحريات ديالهم. الان العكس، الناس اللي كاينين في فرنسا وبغاو يمشيو للمغرب الله يستر ظروف الطارئه الى اخره، ما خصهمش ما يمكنلهمش يسافروا بالريسيبيسي، خصهم يطلبوا واحد الفيزا دو روتور بريفكتورال. تتكون واحد التأشيرة تياخدوها من واحد المدة معينة باش يمكن لهم يمشيو للمغرب ويمكن لهم يرجعوا بصفة قانونية بلا ما يلقاو حتى مشاكل. إذا جوج الحوايج بلا باش ما يوقعش خلط. إلا كنا في المغرب وفقدنا الوثائق ديالنا ولا تسالنا لو تيتر دو سيجور ديالنا، خصنا نمشيو للقنصلية باش نطلبوا ان فيزا كونسولير، حنا تنكونوا في ليترونجي. والعكس، الا كنا في فرنسا وبغينا نمشيو للمغرب ظروف القاهره ومازال ما خرجت لناش لاكارت الى اخره لو تيتر دو سيجور، يمكننا نطلبوا ان فيزا دو روتور بريفكتورال.
من فرنسا إلى بلد آخر اللي تيكون محدد بواحد المدة زمنية معينة. وفي النهاية غادي نطرقوا لواحد الموضوع اللي هو خطير اللي تيتلقاوه المهاجرين اللي كاينين هنا فوق التراب الفرنسي، حيث بعد هذه العمليات اللي تنشهدوها من خلال قتل الشرطية والقتل الشرطي مؤخرا من طرف تجار ديال المخدرات، ودائما هذا الشيء تيتربط بالمهاجرين لأن كلهم تيكون عندهم يا إما أصول أجنبية ولا هذاك السيد اللي قتل هذاك التونسي اللي قتل هذيك البوليسية اللي هو يلا حاول أن يلا قدر يسوي الوضعية ديالو وقام بهذا الفعل هذا. دونك الحكومة تتوجه لها أصابع الاتهام بأنها ما تتدبرش الشؤون ديال الأجانب، حيث مادام بحيث غير تيحلوا لهم المشاكل ديالهم تيوليو ولا تيعطيوهم الإقامة، تيحلوا المشاكل ديال الهجرة، تعطيوهم بطاقة الإقامة ديالهم. هاد الآخرين هاد المهاجرين تيبداو يقوموا بمجموعة من الأعمال السرقة، بيع المخدرات، والأخطر هي أنهم تيقوموا بقتل أو قيام بعمليات إرهابية. إذن الآن الحكومة هي أو وزير الداخلية بصفة خاصة ولا تيقوم بواحد الأشياء اللي هي ولا عنده الأسبقية ولا عنده واحد السبق، بحيث ما كاينش كاع شي حكومة ولا شي وزير ديال الداخلية قبل منه قام بهذه الأعمال هذه، ولا تصيفط المهاجرين بواحد الشكل عنيف، ما تيخلي لهمش كاع الفرصة أنهم ياخذوا محامي ولا أنهم يدافعوا على راسهم ولا يلقاو شي حل، ما حيث أنهم يكون عندهم شي خطأ قليل واخا يكونوا تزوجوا واخا يكونوا تزوجوا بفرنسية مثلا ولا بفرنسي، ما تيلقى عندهم شي خطأ كساسوا ديال الإرهاب ولا ديال المخدرات ولا الإخلال بالنظام العام ديال الدولة، تيقوم بالترحيل ديالهم دون تردد. إذن هي مجموعة من التدابير مشددة ومجموعة من التشديدات على المهاجرين. الله يستر وصافي.